شكون اللي وقف معاك في المجال من هادو ثلاثة؟ زياد، سعيد كسال ولا انس تناح؟ وتاك فهمني واش راني قاصد بانس تناح. وراك فهمني على زياد وعلى سعيد كسال. زياد شركة الانتاج اللي كنتو كيف كيف بعد العودة من قهوة قوسطو، سعيد كسال قناة ويب تي في السابعة اللي فتح لك البيبان. انس تناح روحك، كاين اللي يقول لك انا هو الدواء تاع روحي. الزوج على بالهم. bon انا غادي ça y est تهنيت من روحي. ما تجيستيفيش. حنا ما تجيستيفيش. انا اللي نحصلك غير شوية. شوية نجيستيفي شوية. هما الزوج راهم عارفين شا كاين، راهم عارفين غاية شا كاين، بصح قلت لي شكون اللي وقف معاك، c'est ça. bon اللي لقيتها vraiment، لقيتها في ال carrière بزاف في ال carrière تاعي ولا soit في الدنيا، زعما بنادم ما يكذبش، parce que سعيد راه على بالها فاش وقف معايا وفاش عاوني، وزيد راه على بالها فاش وقف معايا وفاش عاوني. انا نقول الشعباني زياد. شعباني زياد اللي نحيوه معايا في الدنيا بزاف. الله يبارك. انس.